السلام عليكم. هذه واحدة من اللحظات البشعة المريرة التي نجني فيها مرارة الغرس القسري المستمر للفكرة الوطنية والقومية التي تزاحم الانتماء الإسلامي والهوية الإسلامية. نحن لم نكن أوطانا منفصلة، نحن كنا أمة واحدة. كل قصة الأوطان ذات الحدود الشائكة وذات الأعلام المختلفة وذات الأمن القومي والسيادة إلى آخره. كل هذه القصة هي قصة الاحتلال. فالشام والحجاز ومصر والعراق والمغرب وغيرها كانت بمثابة الأنحاء في البلد الواحد، لا يمنع المسلم من التنقل بينها ولا من السكن في أحدها ولا من الجهاد مع أهلها. وفي كل قصة كفاح إسلامي وجد الشامي مع المصري مع الحجازي مع المغربي، ما كان أحدهم يظن أنه يمن بالجهاد مع قوم غرباء، ولا كان أحدهم يرى هذا تدخلا في الشؤون الداخلية. الآن ثمة قبول عام مستقر بأن يتفرج الحكام والدول على المناطق المذبوحة والممزقة والمقصوفة والمدمرة مثل غزة وإدلب الآن، دون أن يكون عليهم ضغط الواجب أن يتحركوا أو أن يتركوا من أراد أن يتحرك. وهذه الفكرة الوطنية البغيضة التي غرسها فينا الاحتلال الأجنبي قد تخلص منها الأجنبي، ولكنه أبقاها عندنا، فحبسونا نحن وحرروا أنفسهم. وها هم القوم يتناصرون فيما بينهم، وأهلهم يتنقلون بين ديارهم، والمتطوعون فيهم يخرجون للقتال في أوكرانيا وفي إسرائيل دون نكير عليهم من حكوماتهم. ونحن الأمة الواحدة تشرب أكثرنا هذه الفكرة البغيضة وهذا المخدر الوطني الذي هو أشبه بالمخدر الموضعي. يرى فيه الإنسان بعض جسده يتمزق وتعمل فيه المباضع وهو لا يشعر ولا يحس. الوطنية خدعة، وهذه الأوطان هي على الحقيقة زنازين سموها أوطانا ليخادعوا المساجين المساكين، فيحسبون أنها تحميهم وتكفيهم، والقصد أن تحبسهم وتكويهم. اللهم سدد كل رمية في قلب هذه الوطنية البغيضة. الوطنية وثنية، وثنية التراب هي أكبر من حب الموطن، هي عقد الولاء والبراء على حكمات الرمال، فيها يوالى ويعادى، وهي معقد الحب والبغض. ملة أخرى غير ملة إبراهيم عليه السلام، سرطان يأكل إسلام المرء في قلبه حتى لا يبقى في صدره شيء غير تعظيم الوطن أو الوطن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.